صباح الخير عليكم خوتي المتبعين داخل الوطن وخارج الوطن. اليوم جيتكم فيديو جديد خوتي المتبعين، كنتشارك معكم هذا الملوي ديال الفطور درت لبنياتي. ومرحبا بكم خوتي المتبعين. دابا غادي نطيب هاد الملوي فترة بنياتي مع الصباح. عندك كما كتشوفوا تبارك الله متسمى. ندير هاد الملوي ديال الرزق كيعجب بنياتي كيبغوه. جيد. غنقرصها كاميرا. مرحبا بكم خوتي المتابعين، كنتمنى يعجبكم فيديوهاتي اللي كندير. كنصور القيطه كنشاركها مع خوتي المتابعين حيت ولدي غيمشي للمدرسة. قلت لهم وما تنساوش خوتي المتابعين تبارطاجوا القناة ديالي.